لو بتشخر وانت نايم تأكد تماما ان انت مش لوحدك، ده حال 57% من الرجالة وكمان 40% من السيدات. لو عايز تعرف 15 سبب من أسباب الشخير تابع الفيديو. الشخير مشكلة تؤرق العديد من الناس وقد تسبب إزعاجا لشريك الحياة. يحدث الشخير نتيجة تراخي الأنسجة في منطقة الحلق، مما يؤدي إلى اهتزاز هذه الأنسجة المتراخية وحدوث الشخير. في هذا الفيديو نستعرض معا 15 سبب من أكثر الأسباب شيوعا للشخير. أول سبب هو المشاكل الأنفية زي حساسية الأنف أو لحميات الأنف بأنواعها، منها الحساسية ومنها لحميات حميدة ومنها لا قدر الله لحميات خبيثة. أيضا تضخم غضاريف الأنف، وكمان اعوجاج الحاجز الأنفي. الحاجز الأنفي هو الفاصل بين فتحتي الأنف، وده بيحصل له انحراف غالبا نتيجة التعرض لضرب على الأنف، أو أحيانا بيتكون طبيعي مع نمو الأنف. تاني سبب هو ارتخاء سقف الحلق، إنه يكون منخفض ومرتخي وسميك ونازل على اللسان، وده بيؤدي إلى ضيق مجرى الهواء، وخاصة إذا كان الشخص بينام على ظهره. ثالث سبب وده سبب مهم جدا هو زيادة الوزن. زيادة الوزن بتؤدي إلى ترسيب دهون في مجرى الهواء في منطقة البلعوم الأنفي والفم والحنجرة، فبيبقى ضيق. وعشان تعرف انت وزنك زايد ولا لأ، في معادلة اسمها مؤشر كتلة الجسم أو Body Mass Index، ودي بتساوي الوزن بالكيلو جرام على مربع الطول بالمتر. المعادلة دي لا تنطبق على الحوامل أو الأطفال أو الرياضيين. هندي مثال، لو واحد وزنه 80 كيلو وطوله متر 75 سنتي، هنقسم 80 على المتر 75 في متر 75 بيساوي 26.12%، وده بيعتبر وزنه زايد، لأن الأرقام الطبيعية لمؤشر كتلة الجسم هي ما بين 18.5 ل 25. أكتر من 25 ولحد 30 بيعتبر وزنه زايد أو overweight، وده بيختلف عن السمنة اللي هي الأوبيزيتي اللي بتبقى أكتر من 30. أقل من 18.5 بيعتبر وزنه قليل. المعادلة دي مهمة جدا ويجب أن نعتمد عليها لمعرفة إذا كان وزننا مناسب أو لا. رابع سبب هو تضخم اللهاة، واللهاة هي الجزء النازل في آخر سقف الحلق بين اللوستين، ودايما الناس بتخلط بينها وبين لسان المزمار، ولكن هي اسمها اللهاة. دي ممكن تتضخم نتيجة التهابات غالبا ما تكون فيروسية زي الإنفلونزا أو البرد ومرض الخناق. كمان ساعات بتتضخم نتيجة حساسية أو جرح مباشر أو نتيجة الشخير نفسه لو كان شديد. خامس سبب هو وضعية النوم على الظهر، دي بتؤدي لحدوث الشخير نتيجة تأثير الجاذبية الأرضية اللي بيخلي سقف الحلق يقفل ويرتخي باتجاه البلعوم. يجب النوم فقط على الجنب وليس على الظهر. سادس سبب هو استهلاك الكحوليات والتدخين، لأن الكحول له تأثير على العضلات يؤدي إلى ارتخائها. أيضا التدخين بيعمل تورم مؤقت في سقف الحلق يؤدي إلى حدوث الشخير. سابع سبب هو الإرهاق البدني، وده برضه تأثير مؤقت. ثامن سبب هو الحمل. الحمل يؤدي إلى حدوث شخير مؤقت ينتهي بعد الولادة. تابع الجزء الثاني من الفيديو لمعرفة باقي الأسباب.